السلام عليكم، معكم عبد الخالق بن حومين، واليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا درس جديد في la formation ديال Node JS. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا كيفاش نانستاليو Node JS، وغنخدموا واحد ال petit TP باش تعرفوا comment créer un serveur HTTP في Node JS. Généralement ملي كنكريو Node JS كنتيليشارجيو معاه واحد ال package اللي هو Node Package Manager، اللي واحد ما نقول لكم بزاف بزاف. المهم بلا ما نطول الهضره، pour installer هاد Node JS pour suivre cette formation خاصك télécharger Node JS la version الاخرى هي 6.11. انا je pense la version اللي خدام بها node -v هي 6.10.2. المهم غتيليشارجي suivant شي حاجة بسيطه. ملي غتيليشارجيها نمشيو دابا نشوفو كيفاش غنخدمو بها. Donc انا غنحاول نكري هنا واحد le dossier اش غنسميه؟ Tuto 1، tuto 1. غنحاول نكري واحد ال code JS. Donc ملي كندوي على Node JS راه كندوي على JavaScript côté serveur. كيف ما كتعرفوا ان JavaScript pour rendre l'application ou bien واحد la page ديالي dynamique، جات Node JS قالت لك كنخدموا ب JavaScript côté serveur، côté client علاش ما نجيوش JavaScript pour traiter côté serveur؟ وهنا جا Node JS. Node JS n'est pas un framework de JavaScript mais un langage. Le framework ديال Node JS هو l'Express، غنحاولوا نشوفوه حتى هو ان شاء الله. Donc pour créer un serveur HTTP غنحاولوا نديكلاري واحد ال variable HTTP، و pour déclarer une variable في JavaScript ما كنديكلاريوش le type، كاينه var. Var c'est une déclaration JavaScript. Donc غنحاولوا نديرو require و نعيطوا على require http. Require c'est comme le cas de import، comme le cas ديال import. Donc غنديرو var server حيت بغينا نكريو واحد le serveur HTTP، وغنعيطوا على واحد la fonction اللي كاينه في la bibliothèque HTTP اللي هي create server، وهذه كنعطيها واحد ال fonction. وهنا هذه c'est une fonction de callback. اشنو هي la fonction de callback؟ هي واحد ال sujet اللي بزاف حتى هو، ولكن نحاول نشرح لكم. Par exemple عندي S هنا، S S S S S et cetera. اعتبروا هاد ال serveur هنايا اللي كاين، هاد ال serveur هنايا comme des instructions. هنا كيف ما كنعرفوا ان ال navigateur ديالي كيتريتي ليا ligne par ligne، c'est un langage كيتانتربريتا. Donc انايا غنجي لهنا غاتانتربريتا لي هاد ال ligne الاول، ال ligne الثاني، غيلقى fonction de callback، c'est-à-dire fonction معيط على fonction، عاطيها fonction كيمشي كيبقى خدام، هي كتاكزيكوتا ولكن ما كيتبلوكاش معاها، كيخليها خدامه وكيمشي يخدم هنا يخدم هنا يخدم هنا. ديك كتوصلني la réponse ديالي كيرجع ليها، كيتخيط عاوتاني ويرجع يرجع يرجع. C'est comme le cas ديال les threads، ما كيبقاش bloqué في هذيك la fonction حتى لا كيعطيك la possibilité انك traiter les autres instructions، وكتبقى لك هاد la commande، راهي هاد ال fonction راها خدامه كتريتي quelque chose. Donc هنا غندير server.listen. Listen يعني كنعيطو على واحد، كنقول لك تصنت لي على ال port، يعني خدام على localhost ولكن كيتصنت لي على واحد ال port. نديرو app.js. هنايا الى اكزيكوتيت هادشي غيعطيني واحد ال boucle infinie jusqu'à واحد le temps، يعني غتبقى الدور في ال vide. نحاولوا نتيستيو، حنا مالناش خاسرين. نحيد هادي. Donc غنمشي هنايا shift clic، ouvrir la commande، غنعيط على node pour démarrer هذاك، نعيطو عليها node listen. Donc node app.js، غنمشي غنعيط هنايا localhost وغنعطيه 8084. شو كيدير؟ غيبقى كيدور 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 كيدور. المهم حنا pour éviter هاد ال problème غنعيطو على res وغنعيطو على واحد ال fonction write head. هاد write head كنعطيها واحد statut ديال la page ديالي. كاينين اللي معروفين 404 الا ما كانتش existe، 200 الا كانت existe، يعني كنقول هاد la page راها existe. واش غنعطي؟ غنعطي واحد l'encodage ديالي اللي غنسميه comme هذاك راه fichier JSON، هذيك écriture ديال JSON، غنعطيه content head content type، وغنعطيه انك غتخادوي لي هذيك l'écriture اللي غنكتب انايا comme texte sur HTML، يعني راه HTML ولكن انت تخادوي. Pour créer في هذيك la page غنعيط على write، write pour écrire. غنعيط هنايا على واحد la balise H1 ديال l'HTML وغندير ليه hello hello H1. و pour arrêter le serveur ديالي غنقول ليه res. End. Donc هنايا غنسكت هذا، غنعيط على Node.js، غنعاود نعيط على او. Donc نيشان بلا ما نحتاجش، je pense ما نحتاجش نعاود نديماري. Il suffit انني نبدل، ندير غا كندير enregistrer. Non، لا، درت enregistrer mais donc خاصني نحيدو ونرجعو. عطاني hello et voilà. حنا في هاد TP، ماشي un TP mais بسيط، حاولنا اننا نكريو واحد le serveur HTTP. عيطت على fonction create server اللي كاينه في ال bibliothèque HTTP، عيطت على واحد ال fonction callback اللي فيها request اللي عطيتها request و response، la demande et la réponse. انا في la réponse ديالي عيطت على واحد la fonction return pour dire que la page راه existe، ودرت واحد le type d'encodage ديالي اللي هو texte sur HTML. يعني هاد la réponse ديالي اللي غيكونوا هنايا بحال قلت لي راني غنكتب des formes ديال HTML. هنايا res.write، يعني بحال غنقول لها غتمشي تكتب لي في la page هاد l'écriture ديالي، وما تنساش انها راه كاين texte sur HTML. وهنايا res.end pour terminer la communication avec هذيك la partie. Et serveur.listen، وانا عطيتو ال port اللي دوي عليها هي 484. انا الا مشيت هنايا درت contrôle C ودرت Node.js وعطيتو هنايا 484 خدام، غنعطيه 85، ها هو غيعطيني. غنبقاو نتسناو حتى غيعطينا، ها هو ساكت، ما والو، ما كاينش شي حاجة في هذيك ال port. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا اكثر على Node.js، غنحاولوا نشوفوا اكسبريس، غنحاولوا نشوفوا les routes et cetera. ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.